حبابي صحابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اجي تشوف. في هذا الفيديو هذا جيت باش نصور لكم جديد اشغال جنبات مركب الامير مولاي عبد الله بالرباط. كما كتشوفوا اللهم بارك، هانتوما هاد الطريق هذه كي ولات، ها هو المركب كيبان لكم. داروا تزفيت ال tapis، داروا التشوير الطرقي، هذا ال gazon هذا راه داروه، هذا الرصيف كذلك داروا ليه التزفيت بالاحمر. وهنا كذلك كتشوفوا عدد كبير من الاشغال اللي عرفتها الجنبات ديال مركب الامير مولاي عبد الله. تدخلوا القناة، راه بزاف ديال الفيديوهات صورت من بزاف البلايص، ومازال ان شاء الله اخرين غادي نزيدوهم ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا كاينين ليها دابا، راه الاشغال كاينه في هاد البلايصه. هانتوما كما كتلاحظوا هما الكومباكتورات والفينيشرات راه عامرة الدنيا تما بالرموكات، عامرين بزاف، ما بقاش ليهم بزاف باش يساليو هاد الشيء هذا اللي هنا في هاد الجانب هذا. ريتاما نمشيو لبلايص اخرين نشوفوا الاشغال كي دايرة فيهم. ما تنساونيش من j'aime الاشتراك في القناة بالنسبة للناس اللي ما مشاركاش شي تعليق تحفيزي. شكرا، السلام عليكم. ودخلوا شوفوا راه كاينين فيديوهات بزاف.